عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، اموركم هانيه صحيحه؟ اش تعاودوا؟ راه جيت باش نطلع على هذاك ديال الماء، راه لقيتها خاوية. شتي انا فين وصل الماء ديالها؟ حدا هنا، ها هو حدا هنا. خاصني دابا نعمرها تاني بالماء باش يبقى يشربوا فيه. دابا راه ولفوا على الفريخات، ها الماء جبناهم، هذا هو الماء. ها هي الاخوان عمرناها، هي عمرناها بالماء. ها ال ticket ديال الجمعية، اللي بغى يساهم راه كاين ال compte ديال البنكه مصرف المغرب ديال جمعية بديل حق الحيوان الطبيعة ولا التيمه. اللي يجزيكم بخير اللي بغى يساهم في هادشي ديال الحيوان مرحبا. راه مازال خصنا بزاف les croquettes وشحال من حاجة، ومازال هاد القراعي غادي نديرهم بزاف في بعض البلايص في بعض الغابات ان شاء الله. راه خدامين كنوجدوا فيهم. هما كتشوفوا الاخوان الغابة ما فيها حتى حاجة، السكان بعاد، وفضلت ندير هاد القراعي على اساس باش حتى هاك عارف الدراري كيديوهم ولا شي حاجة، لا دا كاع ما دا والو، دا قرعه. ونتمنى التوفيق للجميع. ها القراعي باش كنشارجيوهم، ونتمنى ان شاء الله الاخوان. ها هي عمرات تاني، ها هي حدا هنا، يعني اخوات هاد الجهة. يا درنا هنا شدينا بها هادي، وكان هنا فين كيدير فين كيوقفوا الفريخات، وكاين هادي فين كيوقفوا يشربوا، والحمد لله. نتمنوا التوفيق. هي راه نعاودو ناكد لكم كود بانك ديال الجمعيات بادير، اول مرة تاسس في الجمعية في ولاد تيمة.